انت طيحت للسيد بيماه في les vocals ودرت له امور وتوريت مع الطفلة كانت معاه وكلاشيتو بها. قلت له انت راك غلط، ماشي عيب تطلب السماح. دوك انت هما بصح يا الياس يا صاحبي، معاه. فيا تاني. هو وش اللي ما كاش من هذه تطيحت له بيما، ماكش تفهم. انا نقول لك ما كاش منها يا اخو. اسمع لي، انت encaissé على جالك ولا على جال ديدين؟ ها قدام الناس راهم يسمعوا، انا ما هما ما يسمعوا. يا اخو في الحكاية هذه بعد وبعد. كي كلاشيتهم انت بروحك ولا على جال ديدين؟ تبعني دوكا ويسمعوا عاد. على جال ديدين كلاشيتو. انا خدمت carrière ديالي صاحبي، ربي سهل. السي واش دخل السيد والسلام، فهمت؟ صح، انت كي كلاشيتهم كي كانوا مشكل مع ديدين. لا لا خو، انا كنت groupe وما كانوا يبيكي وحنا كنا نبيكي. علاش بدا المشكل؟ علاش بدا المشكل؟ بالبراف يا خو، البراف هو اللي كلاش انا باسمه، راك شايف. هو كان بوروباز، البراف يا خو كان بوروباز، كلاشاني بالاسم يا خو، الغنية في يوتيوب، ريبونديت له انا كلاشيتو كاع، راك شايف، هو groupe. ما تكتب عند كاسه باش يامني، كي تقول له كاين vocal دوك تبقى كلمة contre كلمه، هذا كاسه ولا حيفصل بيناتها دوك في كاسه. vocal يا خويا، جيب لي vocal هذا، حاب نسمع. انا سمعته. الاش. ما نحب نسمع. اه. ده طيحت له، انا سمعته يا اخو. ال vocal مور ما صارت الحكاية، انا على بالي بلي صارت مور الحكاية هذيك. لا لا، ما قبل طيحت له بيماه الاش. اسمع يا الياس يا اخو، انا نقول لك باللي ما كاش منها، ولا امت مت هذيك، هذا شغلك يا معليش معرفين، بعت الكاسه هاولي كاسه، مشاني نقول لك الناس هم هنا عندهم vocal قال انا فهمتك باللي لك غلط، ماشي عيب تطلب السماح قدام. معليش، نبينا صلينا عليه، نبينا صلينا عليه. الصلاة والسلام يا اخو. بارك الله فيك. دوك الاش كيقول لك، حب يقول باللي انا ما سبيتوش، وانت كتقول باللي انا سمعت ال vocal. هي سهلة بالكلمه. قال لي موراها. هذه حكايه، اسمح لي، هي سهلة. موراها officiel، موراها الحكاية هذه impossible، ما كاش. قلت لي كاسه اخويا. شغل قلت لك هذه حكاية، شغل هذه الحكاية شغل لو كان كاينه منها سما تكريوها في ال privé خير وخير تبان لي انا. شوف دوك هي علنا، دوك هو قال لي هما باش يهضروا معايا وهما يقولوا لي هو طيحنا. انا واش قلت؟ الحكاية مش تاع privé، الحكاية كيما اسمع اسمع. معليش، حكاية على live معاذ، معليش معليش. اسمع اسمع، نقول لك حاجة الياس، انت على بالي باللي ولاد حومتك كدا بدا ما تقدرش كدا بدا، على بالي حجره في الصباط وشنو يا خو، normal. ولاد حومتي حجره في الصباط، ما كاينش يا خو. انا مانيش داير كيكينات ونطلع في صبعي. اسمع. الاش فاهم فيك، انت ما حبش تفهمني، نقول لك باللي داروا كاسه، تبعني كاسه. الفيلم مخدوم يا اخو، الفيلم مخدوم، افهم باللي الفيلم مخدوم يا معليش، دوك ما عرفينك تسمع انت، قلت لك تبع عند كاسه. انت دوك وش؟ اسمع اسمع اسمع، هاو قال لي السيد هاوليك يا اخو يطلب سماح وما كان والو، هاوليك السيد معاه صاحبهم. يطلب سماح خو، طلب سماح مقود. انت انا يقول لي انت تاع توتنا والزبي ويهضر في فيسبوك مقود، تقول لي طياح يا كاس. يا اخي ما تمنيتش الياس يا اخو، انت تقول لي سمونا جوكني هكذا يا اخو، خلينا. يا الحاج ما تهضرش بالذكر تاعك، تبعني انا معاذ. خلينا يا اخي. يا اخي، ممكن كاينه la possibilité باش نفريوها تاع كل واحد. انا ماشي يهضر عليا صاحبي، انا شو طيحوا في هذا ما يزيدش يهضر عليهم وهما ما يزيدوش يهضروا عليا. شباب ماشي يهضر عليا صاحبي. اللي المليح المناسب يا الياس. ماشي يهضر عليا، ما هضر عليا. كل واحد في حده يا خويا. اسمع، هو يجيبها رجله. اسمع الياس، الياس هو يجيبها رجله على حساب كلمته او قدام ال public، ما يزيدش يجبد عليهم. وما انا لا ماني نجبد عليهم يا ابو عادل. ما كان يا الياس، ما كاين حتى شيء. انا يا اخي انت ماشي تمشي معاك يا اخي. اللي صرا وصرا، ما نقدروش حنا نغيروه يا ابو فراد. انا هدرت مع رياض في ال privé وهدرت معاه وفهم، قلت له السيد ما جبدكش وما عادش يجبدك و éviter خلاص، وقال لي خلاص ماتت الحكاية. والسيد يقول لي vocal هذا ويقول لي قدم، وهما جدد وهما يقولوا قدم، تما هو يطيح حالهم. يا الياس، اسمعني نقول لك شي حاجه، اسمعني نقول لك شي حاجه، حنا كنا نهضروا اسمع اسمع. لازم نهضروا بالواحد. فكرت واحد العفسة، دقيقة كاسه، دقيقة باش تعرف بلي هادو يكذبوا. في الاول قال لك امسي بوي، قال لك بلي طيح لي في التليفون، الاخر يقول لك طيح لي في les vocals. يا اخو تفهموا. les vocals تاع les vocals، علاش صراو les vocals قدام؟ مورا الحكاية، مور شو مور الحكاية هذيك صح طيح. les vocals هذوك كاع تاع الطياح مور الحكاية. مور الحكاية. تقول مور الحكاية طيحت له. اه. صح، وقبل الحكاية كان حكاية شغل غزلته. ما كنتش contact معاه، ما كنتش contact معاه، وفوبيا فوبيا وليت. كلاشيتوش. كلاشيتو معليش باش بوسيقى. نفهم، انا بعثوا لي البارح، بداو يبعثوا لي كي كنت كلاشي باك، انا ما شفتهمش. انا وشنو شغل شفت روحي، شغل انت شغل جوزتني كافي، بصح normal انت، انا ما نزعفش منك. كيفاش يا فاهم؟ خو غنيت جوزت كافي؟ عادي. يا خو جيت عندنا كاش حاجة خصاتك. وكانوا امور من قبل ما هضرنيش عليهم. كيفاش معاذ، جوزت كافي يا خويا؟ انت ما يدوروكش علينا يا خو، لا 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 لا، non non non. ما هضرنيش كاع لا عليهم. لا. شغل طردقوا direct، شغل انا تحطيت في لا لا. الوسط لا. كاس. لا لا صاحبي، ما يلعبولكش على يعني راسك. خويا، ما يلعبولكش على راسك تا. ودي اسمع. خلاص يا الياس. لا يوصل باش تعايب، لا لا يوصل باش تعايب انت. تقول هكذا، على بالك واش درت انت الياس بالهضره هذه؟ هو. معليش، لا لا، قصدي امور اللي شفتهم انا من قبل، شغل ما قلتش عليهم. انا دوك نهضر معاك كاس، انا مانيش contre ك، انا نقصر. الياس، تهلا. في في اطار روحك زعما الناس صاحبي، ومن تفهم. بعد ومن بعد صاحبي، تهلا في روحك، ومن بعد صاحبي. كيفاش من بعد؟ ومن بعد نقصروا خويا، ماشي انا فهمت دوكا مليح مليح، فهمت الفيلم أنا. خلاص. يا ودي. فهمنا معاك الفيلم. احكي وبلا. معليش، معليش، خلاص. انا كي قال لي جوزني كافي تماك شغل فهمت. معليش. عفسه يا معليش. خو. قلت لك امور اللي ما كانوش من قبل، fallait تقولهم لي، انا عندي امور مع هادو. واش هادو. نقول لك يا اخو؟ كلش باين صاحبي، اللي باين وباين وحكينا ومنا يا اخو، ما يلعبولكش على مانيش راسك. اسمع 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 اسمع، انا نهضر معاك والله ماني contre ك ولا نكلاشي فيك ولا نشرع عليك. انا جايب معاولك معاد نحترمو، كاسه نحترمو، وانت اللي نهضر معاك. انا دوكا كنت نحكي عليك بالخير، اسمع اسمع، انا دوكا كنت نحكي عليك بالخير و toujours نحكي عليك بالخير و toujours نحكي عليك بالخير، انت على بالك بلي مستيكي يا اخو. يا الياس، يا الياس. كتابك، سامحوني ياس، انا ما نفهمش في الراب على كل حال، mais انا بالنسبة لي اي rappeur يتكلاشا خاوتنا من الاخر. يا منفرع، شوف، والله العلي العظيم يا الحكاية هذه ما تستاهل. ما كانش هذا الفلان. اسمع اسمع، يا الياس، يا الياس يا اخو. عمرنا ما يا فهمتش. أبو واش فراس. نعلم باللي كل rappeur يتكلاشا، سواء يتكلاشا بالتطياح سواء يتكلاشا بالشباب. معليش معليش، شوف شوف، هضروا شوية فهموا يا كاسه، معليش. ولينا. يا الياس، ديروا حل الشباب، ديروا حل الشباب، ديروا حل الشباب. دوكا نهضروا هضره تاع رجال. انا ما ما كان والو، ما كان والو. انا ما نهضر عليه، ما زيد يهضر عليا. هذا ما كان. كاسة. الموسيقى ديالو. لا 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 لا، ما كان والو، سمحونا غلطنا، وهما لا غلطوا ثاني، ما كان والو، يطلبوا ما كان والو. normal يا خويا، الغلطة من الاثنين وما تقدرش كاسة. واحد على واحد، ما كانش من هذا، impossible. كاسة. impossible تكون. معاد. واحد على واحد، الغلطة منهم في زوج، فاهمني كيفاش؟ الاخرين الاخر يهضر ولا هذا يهضر، خلاص دلوقتي نقصوها الحكاية هذه يا خويا، نقصوها بكلمه تاع رجال، واحد ما يزيد يهضر على الاخر وتربح، هذا ما كان، ونبادلوا برواحنا، حنا نوليو دراري، نوليو نبانو دراري. سبحان الله، normalement الحكايات هادو ما يخرجوش كاع. علاش انا لا هضرت معاه في ال privé، انا نزيد نهضر معاه؟ يا خو يا خو، شوف شوف، فهمني. يا خو، راح تتزبل، سمعت؟ ما كانش مزبلة اكثر من هكذا، فهمني؟ بركات. انا شوف، انا كليت الملح. يا الياس، يا الياس، يا صاحبي، شو اسمه. دقيقه. دقيقه، هضرت كلمة حق يا اخو. الناس هذوما لا معنى يا كاسه موعد رحبوا. يا ودي، يا بلا مزيتنا هذيك، والله بلا هذاك اقل واجب نقدر نعملو معاك. هذاك هذا كاس لا وتشوفي كاس اللي من تحت خويا عند ربي ولو عندي في الجيري، تما نهضر هكذا كلمة حق. وانت الاش العزيز، ربي يحفظك، ايفيتيهم وما يفيتوك، طلب سمام الا طيحت. ولا لا يوصلنا باش ندير. انا غلط، انا غلط، طيحت لك، ما كان والو يا خويا. اسمح، اللي جاز على كلمة جاز على امور تاع الخفاء. اسمع، امور الحراش بركة ماشي تاع بوهدي حد الحراش، الحراش. معليش معليش يا معاذ، معليش. محبين كاملين يا بوفران، الوطن وخارج الوطن، فهمتني كيفاش؟ الحراش ما تاع بوه تاع حد. اسمع اسمع يا رياض. الحراش ونلبس تاع السيارة. شوف شوف، نهضروا شوية نفهموا بزاف يا اخي باش نقصوا الحكاية هذه، parce que فارغة والله. شو انا والله. انا كبار منا، انا هاد العفايس شريكي حنا فرينا على بالك كنتاش فرينا، فرينا ما فيريس وفي لحية جبنطه، طلعنا انا وياه وقصرنا وفريناها. هضرتوا تسمع من قبل. هضرنا وطلبت السماح وطلبت السماح وطلبت السماح وطلبت السماح وال record وكاين في يوتيوب. سامحوا، ما كان والو. ومن بعد ولات موسيقى، انا على بالي. هادو ما نعرفهمش هاد الحكاية كاسك، تشوف بلي انا ما مجيت وما نعرفش حكاياتك. فاهم؟ ومن بعد ولات موسيقى شريكي، normal عادي، تكلاشا موسيقى. انا بعث لي يقول لي مكلاشيني. انا واحد الناس، انا واحد الناس.